السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا جميعا بخير وصحة وسعادة. النهاردة بكلم حضراتكم عن اختراع يبهر الامريكان في مصر واليابان. هو طبعا مش بس في مصر واليابان، هو في عدة بلدان على مستوى العالم. وهذا الاختراع لما بيروحوا مصر واليابان يلاقوه منتشر في كل مكان، ويذهلوا من ذلك الانتشار. ايه ده موجود في كل مكان. هذا الاختراع هو الشطافة. هذه التكنولوجيا هي تكنولوجيا الشطافة، والتي لم يسمع كثير من الأمريكان عنها بعد، واللي منهم حتى سمع ما بيستعملهاش. اصل شايفين يعني هو نظافة المؤخرة ليه تكون شيء ضروري، يعني حاجة محيرة يعني. ف بيذهل الامريكان انهم لما بيروحوا مصر واليابان بيلاقوا الشطافات مش بس في بيوت الناس، لا دي كمان بيلاقوها حتى في الاماكن العامة. وده شيء طبعا بيخليهم مذهولين جدا جدا. في القصة دي يعني أنا عن نفسي واحد أعرفه يعرف الديبورتيشن اوفيسر اللي حصلت له القصة دي. الديبورتيشن اوفيسر اللي هو ضابط الترحيلات. انت مثلا غير قانوني في البلد، وصدر قرار بترحيلك من امريكا، فضابط الترحيلات ده بياخدك وبيتولى ان هو ياخدك لبلدك وكده. اللي حصل ان ضابط الترحيلات في مرة من المرات رحل ناس غير قانونيين كوريين لبلدهم كوريا الجنوبية. فأثناء ما كان هو اعتقد في المطار او في كوريا الجنوبية، يعني استعمل الحمام، لقى اللي هو الصمام بتاع الشطافة. فدفعوا الفضول انه يعرف ايه ده وعبارة عن ايه وبيعمل ايه. فلما جه لعب في الصمام ده فلقى مية ضربت فيه من تحت، فقام اترعب واصابه الذعر، وراح يجري وهو عريان بره الحمام، وقال الحقوا ده في مية بتطلع من المرحاض يا جماعة. فطبعا الموضوع ده أصابه بالذهول والذعر، لأن هو في الثقافة العامة بتاعته يعني هو ما يسمعش عن حاجة اسمها استنجاء، اللي هو ضروري للنظافة الجسدية. فالناس بتعيش وبتتعلم. طيب ازاي الناس بتتشطف في امريكا؟ زي ما قلت لكم البعض او الغالبية العظمى ما بتتشطفش، ده اولا. ثانيا، طب اللي عايز يتشطف، خلينا في اللي عايز يتشطف. اللي عايز يتشطف ممكن ان هو ياخد منديل ورق ويشد السيفون، فالمية وهي نازلة يبلها ويمسح. بعد 20 مسحة جايز يتحقق المراد، والمناديل الورق تطلع بيضة، مش بني مش صفرة. فبكده تحس ان النظافة تحققت. وبعد كده تنشف بمناديل ورق ناشفة. طبعا ده بيخليك تشد السيفون مرات كثيرة حتى تحقق الاستنجاء. بعض الناس بتقرف من الموضوع ده فتقوم بعد الغائط تعمل تقوم حاطة منديل ورق كعازل بين المؤخرة والكلوت، اللي هو الاندروير. فبكده لما يروح بعد كده يبقى يستحمى، يبقى يتشطف،
طبعا عملية التشطيف من غير شطافة معناها ان مفيش مية تحت ضغط، فانت الشفشة ابو لترين ده انت هتمسح بيه ممكن تحتاج منه حوالي 10 مرات، تملاه 10 مرات او 7 على حسب يعني. وطبعا واثناء ما انت بتمسح وكده وفي الاخر بتمسح بالمناديل الورق بعد لما تبلها وتشوف هل طلعت بيضة ولا ما طلعتش. طلعت بيضة اهلا وسهلا، ما طلعتش بيضة بل المناديل تاني وبعد كده امسح وهكذا يعني. فهو الموضوع طبعا بالنسبة للناس اللي عندها رفاهية الشطافة بالذات هتلاقيه موضوع مرهق ومحتاج لتعود، لأن مفيش حاجة فعلا تقدر إنها تكون بديل عن الشطافة نهائيا. ويعني أنت أقصى حاجة ممكن تعملها في أمريكا إنك تركب الشطافة في بيتك، لكن طبعا ما تقدرش انك انت تركبها في كل مكان هتروحه. انت برا ممكن تستعمل الحمام برضو، اصل بعض الناس بتحتاج تعمل الغائط اكتر من مرة في اليوم، فطبعا هيحتاجوا وهم برا لشطافة، وده مش هيحصل في امريكا يعني. بس فبعض البلاد فيها شطافات زي مصر والبلاد ذات الأغلبية المسلمة عموما زي أذربيجان برضو فيها شطافات. وعلى فكرة مش بس الدول ذات الأغلبية المسلمة، زي ما لسه قايل برضو موجودة في اليابان وكوريا الجنوبية وكذا بلد على مستوى العالم. ولكن في أمريكا والدول الأوروبية، أو هقول وأغلب الدول الأوروبية، الشطافة مش موجودة لأنهم لا يعرفون ثقافة الاستنجاء. ربنا يجعلني وإياكم من التوابين والمتطهرين ويتقبل منا صالح الأعمال. أشكركم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.